السلام عليكم. تبارك الله على خويا زهير. الله يبارك فيك اخويا ادريس. يا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية لجميع المواليد. حنا دابا خدامين مع الحميمات، هذا النهار الثالث ديال ال traitement. حنا خدامين معاهم، قلنا نصوروا هذا الفيديو هذا نتواصلوا فيه معكم. وما تخبى حتى شي حاجة، اللي كديرو كل واحد. انت دابا هذا سالمونيلا 4.1 كيضرب 4 الامراض: la taenie coli، trichomonose، paratyphose. المهم راه 4 ديال الامراض فيه. انا كنعطيه مع الماكلة لانه مرض كتبين لك، بغيتي ديرو مع الماكلة ديرو مع الماكلة، بغيتي ديرو مع الماء ديرو مع الماء. دابا الحمام ما كيبغيش يشرب الماء، كيشرب غير داكشي قليل وصافي، ما كيبغيش. ملي كتعطيه بالماكله كتكون مهني بانه راه الحمام خدا هذاك la dose ديال ال traitement اللي خصو ياخذ، والحلاكه ها هي. لانه الا عطيتيه الماء غادي يشرب وكيبقى ما كيشربش داك la dose ديالو، كيبقى في الشرابه ديما. واخا تحسب له تقول ندير شرابه ديال يطرا وكذا، وهادي عندي 20 حمامات تشرب لي كذا، الخطرة كيكون الماء بارد، كيكون الجو بارد، كيشرب شوية هكا. ها هو تخلط، الماكلة ها هي مغسوله، لانه الماكلة ديما خصها تكون نقية. هذه راه مغسوله مصبنه، ماشي مغسوله مصبنه، ياك اخويا. ما كاينش الريحة ديال شي حاجة، تعطي داك الشيء مريقل خلاص. راه هادشي هذا كاع الناس كيعرفوا هادشي راه موجود. دابا حنا خلطناهم غادي نعطيوهم. نحن في ضيافة عند الاخ زهير الناصري. مرحبا بكم. الله يبارك فيك. هذه الوجبة الثانية. انا عطيتي وجبة في الصباح. عطيت وجبة في الصباح، كنعطي جوج وجبات دابا. ماشي هي راه الانسان يمكن له يعطي وجبة واحدة، ولكن دابا انا كنعطي جوج وجبات. هو هذاك الدواء اللي غادي نعطي دابا راه درت 5 غرام، 5 غرام راه كلاو 5 غرام في الصباح كاملين، ودابا 5 غرام كاملين عاوتاني. هذه سجنه جديدة دارها. هادو هي ديال الصنابر، هذوك ال tardif باش ما يديرونجيوناش الحمام. زهير الله يسخر. صافي بارك الله بارك الله. نحيدو لهم الشرابه باش نعطيهم الماء. صافي ها الصنيبرات، ها راه ها الصنيبرات هادو تبارك الله راهم تدريسه، وراه غادي يلعبوا واحد المسافة ويحبسوا شي شوية ويحبسوا. لا مزيان ان شاء الله، لا مزيان ان شاء الله. هادو الكره ديالنا ديال هاد العام هذا راه كانوا شي حمامات، شي حمامات لاعبين بال prix، ياك عندهم بريات. هادو دخلتهم لهنايا كاين production، في ال production كاين شي وحدين لاعبين ولكن ما عندهمش بريات، راه نكمل بهم. هادو النساوي، هادو النساوي. دائما معكم من قلب العاصمة الإسماعيلية، نوافيكم بما كل ما هو جديد بهذه المدينة الغالية. حنا راه كنوجدوا دابا هذا العام إن شاء الله راه كاينة العصبة، الله يسهل على الجميع اللي خدم، الله يسهل عليه، الله يسخر الجميع. شنو غادي نقولوا هنايا؟ ودا من الله كتبقى لي هواية ونقصروا، وهادشي اللي كاين. اللطف المتواضع ديال أخوكم زهير الناصري، الله يسخر ليه تا هو. هادشي راه تبارك الله ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. السجنة ديال الفراخ، هذا لطف إنتاج. وزهير راه العناية حتى هو بطل وحقق إنجازات ديما. المهم هذه الجميل في هذه الهواية بمدينة مكناس، يعني أينما ذهبت وارتحلت إلا أن تجد سلالات قوية وإنجازات ولطف متواضع. أميرة خارجة هذا. لا ماشي مشكل. سير. هادو production ما تعطيهمش. انا نعطيهم باش نعطيهم هاد المعلقة هادي، انا نعطيهم. داك الشيء راه يعني داك الشيء رائع عند خويا زهير، الله يسخر. هادو الحميمات ديال الانتاج. اللهم بارك. كطريطي دابا بالنسبة لواحد النقطة بغيت نشير ليها، سلام فيديو. مازال. واحد النقطة كنشير ليها دابا بالنسبة للاخوان، كاين اكثر الموالع كيعرفوا هادشي، ولكن كنقولوا هاد النقطة بغيت نوصلها للناس اللي ما كيعرفوش بزاف. بالنسبة لل traitement، ملي تكون كطريطي الحمام ديال ال course، طريتي حتى الحمام ديال ال production. علاش؟ مور هاد المرحلة هادي هنا شهر دابا، حنا شهر 12. شهر 12. انت قريب في الابواب ديال التفراغ، الا كتفرغ الحمام ما مطريطاش ما تستناش النتيجة. كاينه. شي غنقول لكم، بغيتي النتيجة حمام يكون صحيح صافي، ما كاين لا مرض لا والو، الحمام vacciné poquette، vacciné بوعنانات، paramyxovirus، المهم كلشي يكون مريقل. وال traitement اللي غياخذوا هذا ال traitement général دوزها لهم حتى هما، باش ملي كيعطيوك فراخ كتعطيو الفرق راه ما فيه والو، كتبقى غادي مع الفرق ديك الساعة. شنو راه قلنا داك النهار، شوية ديال الطبيعي، بصيله، الثومه، الحلبة، شوية ديال الفيتامين، هذا هو هذه الخدمة. ما الانسان العام كامل الدواء، العام كامل الدواء، اولا ما كيعطيش كاع ما تكونش النتيجة. وحاجه واحدة اخرى، دخل خرج في الحمام، جيب شي حمامه تحشيها مع الحمام، حذاري راه هذاك هو المرض. شي حمامه تبان صحيحه تحشيها مع الحمام راه تكون نتيجة كارثية. والله التيسير للجميع. هذه اطلال على بالنسبة للحميمات هنا راه كاين الحميمات ديالنا باش كنفرقوا راه اصلا مزيان. برج مولاي عمر. BMO. BMO. مكناس. والدخاخين تاعهم. نعود معكم. انا غادي نوريك شي الطريقة ديال بغاو يدخلوا لي من هنا، حيت ما هاد البراف هادو ما بغيتش ندخلهم دابا عند هادو، لحقاش الحمام شاد بلاصتو ما خصكش déranger. ها واحد كلب هنا في المعيطه، سيروا نتوما دخلوا دخلوا. شو لا مغامرة، دابا راه كاين حمام هنا de production وكنحلوا لهم وكيدخلوا، ما كاينش المشكل. هذا الفريق هذا ماشي وقت الفراخ هذا، ولكن واحد ذكرت مازال صغير وعاد دخلت هاد الدم هذا. ها واحد الحمام الناس مازال صغيرة راه ما يفرقوا مع راسهم. حمامات تبارك الله. هذه الا بغيت نقول لك مثلا شنو فيها هاد البسبوس، شد ادري شد هاد البسبوس، نقول مثلا شنو فيه. هذا سيدي مو هي هذيك النتوه الطفليه المحروقه اللي فوق السيبابويد، هذيك بنت الاكاديري خو الابطيحي المصطفى روميان، وبنت الابطيحيه ديال ولد الحاج بالبري. الابطيحيه راه تسميوه ديال من؟ ديال ولد الحاج محمد. ولد الحاج محمد راه هي الابطيحيه اللي راه عندي هنايا، الابطيحيه 920 كيلومتر بالبري. هنا هي راه طوبيه سيبابويد. نوريهم شي شوية الحميمات الاخوان. يلا بسرعة باش نمشي بحالي راه غادي شابعني العمل. هنا هي الابطيحيه. هاي راه خدام الله يسلمك. هادي راه دايرة ابطيح مكناس 920 كيلومتر بال prix. تقريبا كاين اللي هنا كامل بال prix، كنفرق بحمام مزيان. هذا حتى هو عنده ثلاثة البريات عندي هنا، لاعب هنا راه معروف، السطلي ديالي راه معروف. الموفيطه فاش ما كيديكلاريش بنادم ما كيدخلش الحمام، كيدخل هذا الذكر هذا راه عنده ثلاثة البريات، راه عنده troisième race pigeon، وعنده ثلاثة البريات. المهم راه عنده في مراكش، وعنده في سيدي بنور، وعنده في l'as pigeon. هذا الله يشوفك ادريس، عرفتي عليا فاش قلتي لي واش بدات ال déclaration، واش ديكلاريتي؟ اييه ها هو هذا الذكر بغيت نوريه ديال ايسبا، هذه كارثة. هذا هو اللي دا 6 ايام هذاك المطلق الكارثة اللي ما دخلش الحمام. هذا عنده ثلاثة ديبلومات، العام اللي فات عنده جوج ديبلومات في ايمنتانوت 420 كيلومتر، سمعتيني؟ وهذا العام عنده في ايسبا الكارثية. المهم راه الحمام راه انا جاي منير. اخويا زهير رغوتوا لي الخدمه، غادي ننهيو الفيديو. واخا انا نوريك واحد الذكر خصهم يشوفوه. يلا دغيا دغيا دغيا. ها انت، هذا premier pigeon، premier pont، عنده ستة د الفريات، ستة د الفريات. جمعية اسماعيليه. جمعية اسماعيليه، عنده ستة، premier pigeon في ال demi-fond، عنده ستة د الفريات، ولد 7 شهور، عنده ستة د الفريات. المنطق اللي كان كما كان كيقول معاك خلاص. لا لا، عنده ستة د الفريات، راهم عندي الفريات ديالو تحت. وكما كان هذا الحمام هذا لاعب سماره بال prix، لاعب طنطان بال prix، راه معروف. الله يسخر، الله يسخر اخويا زهير، ونهيو الفيديو. كنعتذروا على هذا انقطاع البث وهذا المجيه مزروبه، وان شاء الله. تحية لجميع الموالين. وتحية لجميع الموالين. من طنجه للكويره، باش ما نساو حتى شي واحد، ما يبقى حتى شي واحد. وجدوا راه.